السلام عليكم اصدقائي، معكم مروكي في فرنسا. مرحبا بكم الاخوان في القناة ديالنا وديالكم. ان شاء الله اليوم غادي نقول لكم الاجراءات اللي كتكون في المطار من فرنسا الى المغرب ان شاء الله، وغادي نقول لكم اخر الاخبار ديال عين بورجا و les rendez-vous. وبالنسبة للناس اللي كتسالي العقد ديال ال contrat ديالها وكتمشي لعين بورجا، شنو خصها دير باش ما تقولبش، باش ما تحرقش ال contrat ديالها وال carte séjour ديالها، وتكون ديما en règle. وان شاء الله الا دبر في شي contrat CDD ولا CDI تخرج ليها sur place. المهم اصدقائي، خليكم معايا في هذا الفيديو هذا. غادي نبدا لكم الرحلة ديالي من فرنسا الى المغرب ان شاء الله، وغادي نقول لكم الاجراءات اللي درت في المطار. اول حاجة اصدقائي، مشيت للمطار بطبيعة الحال، قطعت في الخطوط الملكية المغربيه. ننصحكم اصدقائي، من الاحسن ملي تبغيو تقطعوا في الطيارة قطعوا يكون عندكم واحد التاريخ محدد بعيد شويه، على الاقل يكون 20 يوم، باش ال billet ما يطيحش عليكم غالي اصدقائي. لان شحال من واحد السيمانة الاخرى اللي تيبغي يجي فيها يسافر يا المغرب يا لفرنسا، تيقطع في اخر سيمانه ولا في اخر 3 ايام، وتيطيح عليه ال billet غالي غالي بزاف. اصدقائي، ديما ديروا واحد التاريخ اللي غادي تسافروا فيه وقطعوا ال billet قبل. راه كلشي ولا par internet الاخوان، كلشي ولا ساهل. اللي بغى الطريقة كيفاش يقطع ال billet ديالو ديال الطيارة يخلي ليا في التعاليق، ان شاء الله نوريكم الطريقة كيفاش يقطع ال billet ديالو، ورخيص رخيص بزاف. المهم اصدقائي، من بعد ما كتقطع ال billet ديالك قبل بشهر ولا 20 يوم على الاقل باش ما يطيحش عليك ال billet غالي، صافي كتجمع حويجاتك، كتشري les cadeaux ديالك بطبيعة الحال، كتقد الامور ديالك، الوريقات ديالك. المهم الناس اللي كيسولوا على ال billet واش ضروري ن imprimer ه ونديه معايا في ورقة ولا غير في التليفون، اصدقائي ما تحتاج ديرو في ورقه. غير خرج منين يخرج لك في التليفون في الجيميل scanner ه، باش ما ربما يتسالى لك انت الانترنت ولا شي حاجة، باش يقدوا يطلبوه لك في ملي كتبغي تدفع ال bagage ديالك. المهم اصدقائي، هنا تنكون وصلت العين برجه من بعد ما دزت من المطار ديال مارساي لسالا ان شاء الله. كما كتشاهدوا هذه هي عين برجه. الدنيا شوية ما عامرة ما خاوية، ولكن الحاجة اللي بغيت نقولها لكم للناس بزاف تيسولوا عليها هي المشكل ديال les rendez-vous اللي كاين دابا. اصدقائي، les rendez-vous راه لما شدلكش ال patron ال rendez-vous راه صعيب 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 بزاف باش يعطيوك ال rendez-vous هنا مباشره، لان شحال من واحد تيجي بلا rendez-vous، تيتعطل عليه ال patron، ما تيصيفطليش rendez-vous، تيصيفط ليه l'autorisation ديال travail ديال الخدمة ديالو، ولكن ال rendez-vous ما كاينش، وتيقول نمشي لعين برجه لعل وعسى يعطيوني ال rendez-vous ديالي. صديقي ولا صديقتي، الا مشيتي لعين برجه بلا rendez-vous راه ما غيديروا معاك والو. الحاجة اللي غيقدروا يديروها معاكم، انا كنقول لكم هادشي راني يلاه كنت البارح في عين برجه. الحاجة اللي غادي يقولوها لكم، غيطلبوا منكم l'autorisation ديال ال travail. ما فيها باس، ما بغيتي تجي اجي جرب، حيت انا اللي قلت لك بلا ما تجي وتضيع فلوسك وتضيع وقتك، انت اصلا راك ما خاسر والو، كتسنى غير هاد ال contrat هادي. اجي العين برجه وسولت انت على راسك. غادي تجيب معاك الحاجة اللي غتجيبها معاك، غتجيب autorisation ديال ال travail اللي صيفط لك ال patron. غادي في الاول غادي يعيطوا على الناس ديال صحاب les rendez-vous والناس ديال صحاب اللي دخلوا من فرنسا، تي صحاب ال déclaration. واحد النقطة على صحاب ال déclaration، الناس هاد القضية اللي قلت لكم في الاول باش ما تحرقش ال contrat الفيزا ال carte séjour ديالك من بعد ما تسالي الخدمة ديالك صديقي، 6 شهور ولا 4 شهور ولا 3 شهور، غتدخل المغرب. غتمشي لكازا ان شاء الله. ملي تدخل المغرب تمشي لعين برجه، ادي معاك ال carte séjour ديالك وال passeport، وغادي ديرهم في واحد الورقة، ومن بعد غديهم هما وال contrat ديالك غتعطيهم تما، غتعطيهم ليهم لعين برجه، غادي يطبعوا لك في عين برجه. وغتكون الامور ديالك مريكله. هذا هو ال déclaration، ساهل. الناس اللي تيسولوا شنو هو ال déclaration، شنو تيطلبوا في عين برجه. المهم اصدقائي، كما قلت لكم غادي ديو معكم autorisation. الناس اللي تيجيو بلا rendez-vous لعين برجه وتيبغيو يشدوا ال rendez-vous، غادي ما تخسر والو. اجي الا بغيتي دير واحد tenter la chance ديالك كما تيقولوا، جيب autorisation ديال ال travail ديالك وعطيها لل sécurité اللي تمايا، هو غيدخلها لداخل، غادي يبوانتيوك تما. انت وزهرك. في الاول كانوا كيديروا هذه القضية هذه، كانوا الناس ملي كيكونوا الناس قلال والناس قلال اللي ما عندهمش les rendez-vous، كانوا تيلقاو عندهم ال contrat صالحه وتلقاو عندهم الوقت ديال الخدمه، وهذاك تيدخلوهم، تيكونوا جايبين الوريقات ديالهم تيدخلوهم. mais دابا ما بقاش اصدقائي داكشي، لان بشر قوا عليهم بزاف. الناس اللي بلا rendez-vous ولاو تيجيو بزاف بزاف بزاف، اكثر من الناس اللي عندهم ال rendez-vous تما. راه ديك الصباح هذاك انا كنت تمايا، والناس اللي بلا rendez-vous لقيت اكثر من اللي عندهم ال rendez-vous. دخلوا الناس ديال les rendez-vous، عيطوا لهم الاسماء ديالهم، اللي عنده ال rendez-vous دخل الوريقات ديالو، نعم سيدي، كلشي مريقل. اما الناس اللي بلا rendez-vous عندهم ال contrat، البداية ديال العمل ديالهم 1/6، 1/5، حتى كاينين الناس لقيتهم عندهم 5/4 ومازالين ما جاهمش ال rendez-vous. اصدقائي، الحل الوحيد من بعد ما دير هادشي اللي قلت لك انا بغيتي ديرهم، غادي تعيط لل patron ديالك، تقول ليه راه خصك انت اللي تشد ليا ال rendez-vous، راني جيت لعندهم لهنا قالوا لي خص ال patron هو اللي يصوني علينا، راه حنا غادي نجاوبوه، غيصوني علينا اليوم، غدا، في العشيه، في الصباح. المهم يبرزطهم. هما ملي غادي تبرزطهم ضروري ما غادي يجاوبوا، حيت المدير ديال l'OFII هو خرج لعندنا. هذه الهضرة اللي قال لنا غيقول les patrons ديالكم يصونيو علينا، وان شاء الله حنا غادي نجاوبوهم وغادي نعطيكم ال rendez-vous ديالكم. هادشي اللي كاين اصدقائي. انا غير الاسئله، بعد بزاف ديال الاسئلة الناس كانوا تيسولوني على les rendez-vous، كيفاش شنو غنديرو، راه ما جاناش ال rendez-vous. واحد السي واحد ال... واحد عندي واحد الصديق عندي في اليوتيوب، محسن سدور، السلام عليكم، انا دافع ليا ال patron في فرنسا autorisation de travail دابا اكثر من شهر وباقي ما جاوبوه، خايف لا تكون ترفضات ليه، اللي عنده شي معلومة يفيدنا. هاد المحسن هذا بغيت نقول ليه راه كتعطل اصدقائي، les rendez-vous قلال قلال بزاف، ما بقاوش كيجاوبوا الناس بزاف. غير صبر، راه مازال ما ال patron اتصل بهم، خص ال patron يبرزطهم اصديقي، وان شاء الله غادي يجاوبوه وغادي يعطيوك ال rendez-vous ديالك حتى نتايا، وان شاء الله غادي تمشي لفرنسا وغيسهل عليك الله. المهم اي سؤال اصدقائي مرحبا بكم. انا بغيت نشارك معكم هذه المعلومة هذه لانني كنت في عين برجه، واي سؤال وراني بزاف ديال الاجوبة عندي بزاف على بزاف ديال الاسئلة ديالكم، mais هذا الفيديو هذا ما بغيتش نطولوا بزاف عليكم. بغيت نختصر، نعطيكم الافادة ونعطيكم المعلومة الحيه، لانني انا يلاه دخلت المغرب ومشيت لعين برجه وشفت هادشي كله. الناس سولوني الناس بزاف على ديال ال déclaration، شنو هما الوراق، carte séjour وال passeport ديالك، كديرهم فوتوكوبي في واحد الورقة وكتعطيهم لهم ديك الورقة اللي درتي فيها الفوتوكوبي ديال carte séjour وال passeport مع ال contrat ديالك، كتعطيها لهم في الصباح مع داك 12 كيعطيوها لك مطبوعه. هذا هو ال déclaration، كيطبعوا لك في ال contrat ديالك القديمة اللي مشيتي خدمتي بها، صافي، وكتسمى ديكلاريتي ووليتي قانوني، باش ان شاء الله ال patron الا عاود لك ال contrat يا CDD يا CDI، ان شاء الله ما يتعكسوليكش وتخرج لك ال contrat ديالك وتعاود ترجع عاوتاني لفرنسا تخدم على راسك. كان هذا هو الملخص ديال la vidéo ديال اليوم. كاين بزاف ديال الاسئلة mais الفيديو ما بغيتش نطولو انا بزاف. كما كتشاهدوا من بعد من كازا دزت المحطة الطرقيه ديال الرباط الجديده، المحطة زوينه، ولكن حنا المغاربة الله يسمح لينا، ما دخلت المراحيض حاشاكم ما بقى فيهم ما يتشاف، هرسوا ديك lavabo، ال robinet، المهم خربوا الدنيا وصافي. محطة جديدة والله. المهم من بعد ما ساليت شغلي كامل وجيت شوية للرباط، تساليت شي شويه، فوجت شي شويه، راكم عارفين الغربة والجو ديال فرنسا ديال الكآبة. هو ماشي الكآبه، غير ملي كتكون العام الخدمة الدار خدمة الدار. المغرب الجو ديالو زوين، ولكن المسؤولين ما دايرينش الواجب ديالهم بصراحه. ولكن ما نقولوش غير المسؤولين اللي ما دايرينش الواجب ديالهم، راه حتى الشعب ما دايرش الواجب ديالو بصراحه. الشعب كاين نص اغلبية كبيرة اللي ما كيحترموش لا الشارع ولا حتى شي حاجه. المهم ما بغيتش نزيد نطول في هادشي كامل. الرباط بصراحة زوينة زوينة بزاف، عجبتني. تبدلات بزاف، صلحوها مزيان، داروا بزاف ديال المرافق زوينه. خاص غير الانسان يوعى شي شوية وما يبقاش يخسر الحاجة، ويحسب هاد الحاجة هادي بانها ديالو، ماشي راها صايبوها هو الشعب، ماشي صايبوها ليهم هما. يخص الشعب تا هو يوعى شي شويه. المهم اصدقائي، تيكون هذا هو نهاية ديال la vidéo ديال اليوم. نخليكم مع هاد المناظر هذه الزوينة من شاطئ الرباط المدينه. كنقول لكم مرحبا بكم في القناة ديالكم مروكي في فرنسا. اي سؤال على عقود العمل، les contrats، التجمع العائلي، اي حاجة كتعلق بالوراق ديال فرنسا، بالعمل في فرنسا، اي حاجة مرحبا بكم اصدقائي. انا رهن الاشارة ديالكم. اي تساؤل، اش وقع في عين برجه، مرحبا بكم. اي سؤال قولوا لي، غادي نجاوب كلكم. كنشكركم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي ان شاء الله. كان معكم مروكي.